صباح الخير les amis. هذا النهار الثاني في دكار. ان شاء الله اليوم عندنا ال départ. هذه هي البلاصة اللي كنت فيها عبدو ديوب. نفرشو شوية ونتوكل على الله. بلاصة calme ça va مزيان، جات حدا البحر. من هنا ندور على اليمين البحر. Les amis دابا قطعت، لقيت بلي قطعت l'assurance، درت فيها شهر اللي غتخدم ليا في la Guinée وفي الكوت ديفوار وفي مالي. قطعتها عند اكسا assurance، حيت كنت قبيلة غادي وفطرت. قبيلة فطرت نيت، كنت غادي ساعة من لقيت راسي غندخل ب l'autoroute، مشيت تصرفت خرجت بعدا، لقيت واحد الزنيقه وانا نخرج منها ولا ندخل لهاد المدينة هادي. قطعت صرفت الاورو اللي بقى ليا، صرفتو للسيفه وقطعت l'assurance، حيت الا قطعت هنا غتقام عليا رخص. تقريبا قطعت الشهر، حيت الا مشيت للحدود غيديروا فيا ما بغاو. اللهم قطعها في المدينة كيكون ثمن واحد، ما كيزيدوا عليك ما كينقصوا عليك. بسم الله. يا بسم الله. دابا ان شاء الله l'autoroute GPS غيدوزني من شي بلاصة فيها l'autoroute، et après نشوفو. C'est bon الحمد لله، فطرنا صرفنا الاورو اللي بقى لنا السيفه، حيت من هنا لقدام غتولي خدامه غير السيفه. و l'assurance. L'essence راه déjà درت plein البارح بالليل باش كنت راجع من داك التمثال ديال la Renaissance. الدراري اللي كنت معاهم في موريتانيا مشاو لديك الجزيرة سميتها l'île de Gorée على ما اظن، l'île de Gorée. ما مشيت ليهاش انا حيت ما بقاليش الوقت وما بغيتش نزيد نهار اخر هنا في دكار. الزحام هذا ما عنديش معاه. كاين الصهد دابا، لابس الجاكيطه ديال الموطور جاني الصهد، ولكن ما يمكنليش نحيدها حيت l'autoroute. من الاحسن نكونوا لابسين الجاكيطه. هذه هي الدخلة اللي دخلت منها، هي اللي غنخرج منها نيت. انا غنمشي من هنا غندور على يدي اليمين l'autoroute. انا ملي شفت ديك ال plaque د l'autoroute قلت بلاتي نمشيو نصرفو نديرو l'assurance، ما حدنا باقيين في المدينة. الا خرجنا من المدينة عاوتاني نبداو نلقاو مشاكل، ما غتلقى l'assurance ما غتلقى الصرف. انا déjà عندي l'assurance اللي قطعت في الحدود، ولكن هي خدامه غير في دكار، ما خدامه لياش في la Guinée كوناكري وكوت ديفوار ومالي. كاينه la route nationale وكاين l'autoroute nationale، كنظن وقيلا هي هذيك، و l'autoroute هي اللي غادي فيها. oui راه هي طريق nationale وهنايا l'autoroute. ماشي في l'autoroute حسن. L'autoroute عندهم هنايا 110 كيلومتر ال maximum. ناكتيفي ال GPS، ناكتيفي ليه الصوت باش يهضر معايا. بعض الخطرات ما كنعرفش واش كاين شي خرجه ولا ندخل من شي طريق اخرى، من الاحسن يهضر معايا باش نعرف شنو كاين. بعض المرات تلقى الطرقان كلهم مقاربين، ما كتعرفش منين غدوز بالضبط، كيبان لكش في ال GPS، خصك تزومي عليها. ها هي ال X ADV 750 هادي عندهم هنا، ال X ADV موجودة. بالنسبة la Gambie ما غاديش ندخل ليها، غندوز غادي نطلع من الفوق، ما غندوزش ليها. ال péage هنا لاحظت بانهم عندهم بزاف ديال les péages، يعني دابا يلاه زدت شوية péage حتى ما تحركنا مزيان زعما. او يلاه دخلنا عاوتاني دوزي شوية عاوتاني غتلقى péage اخر. داكشي اللي غنستغلو في الوقت غادي نضيعو في هاد البياجات. كنت خرجت من l'autoroute باش نقلب على داك le lac rose. ساعة منين قلبت لقيت بانه مبقاش rose، ما شحال هادي ما بقى rose، يعني mais c'est pas la peine الا ما كانش rose ما كاينلاش. هو normalement كان في الطريق باش دخلت من الحدود، كان في ديك الطريق ديال سلوي، وقيلا ما بين سلوي ودكار، نسيتو ماشي مشكل. كون كان rose، كون كان باقي rose كيف ما تيبان في التصاور، وراه مشيت واخا بعيد نمشي ليه. دابا انا راجع l'autoroute، حتى دخلت عاوتاني وغادي حتى خرجت وغادي نرجع عاوتاني. اي باش نيفيتيو، باش نزربو شوية نيفيتيو هاد les petits villages، كاينين les dos d'âne في الطريق بزاف. كنظن وقيلا من غنوصلو لغينيا كوناكري ما كاين لا autoroute لا والو، يعني اللهم استغلوا هاد l'autoroute اللي كاينه هنا. وقفت هنايا خديت قرعه الماء، ها هي. وقفت في station-service ديال l'autoroute، عندهم هنا الفطور، ها هو كاين الفطور. صراحة كون كنت عارف بان هنا كاين الفطور كنت الصباح شديت نيشان في l'autoroute، ما ندخلش لل centre-ville نفطر، mais c'est pas grave. نيت في نفس الوقت بدلنا، درنا l'assurance، قال علي obligé ندخل. درنا l'assurance وبدلنا، شونجينا الاورو لل CFA. Alors مزيان صحابي، هنا الفطور غيكون غالي، ساعة ما غاليش. انا راه فطرت غلا من راه تقريبا فطرت، مشيت لواحد البلاصة فطرت بشي 80 درهم. ما هنايا هنا كاين 3000 CFA، كاين 2500، mais bon. بسم الله كملوا الطريق. Péage. Tarif 400 francs. 400 francs. نشوف واش عندي هنايا بدوك السوان ديالهم. Bon هنايا 2000 2000 200 من 2000 200 300 350. بقاتنا شي وحده صغيرة نشوف. ايوا ها هي هادي. Bon هادي هي 400 francs نعطيوها ليهم، هما اللي تقلوني. مشات، لا هاي شديتها. هما اللي تقلوني بالصرف، نعطيهم الصرف ديالهم 400 francs. Bon 100 200 300 400. Bonjour, ça va? 400. Merci. Au revoir. صافي ما عندي ما ندير لا ب ticket لا ب ticket تاق. دابا يلا خرجت من l'autoroute، GPS خرجني من l'autoroute دخلني من واحد الطريق اخرى، علاش الله اعلم. كنظن واقيلا غندوز من هاد الطريق عاوتاني غادي ندخل شي autoroute اخرى واقيلا، ولا غادي نبقى نكمل في هاد الطريق هادي حتى نوصل ل destination. هاديك المدينة اللي بغيت نوصل ليها ما مشات ليا سميتها. توبة، دابا انا فواحد المدينة سميتها توبة. هادشي اللي خايف في الطريق ال nationale ديالهم هي هو هاد ال dos d'âne هذا، تبقى غادي حتى كتلقى ال dos d'âne. هذا واحد المسجد كيبنيوه، ها هو تبارك الله كبير. كتشوف هذا واحد ال village اللي هو صغير، شوف المسجد قداش خدامين فيه. ها كيعطيو المساجد قيمة. Vas-y mon frère, vas-y. بغيت نوقف صراحة في شي station-service، ولكن ديال l'autoroute كتكون باردة من الداخل. هنا لو وقفتي ما عندك حتى فين توقف شي بلاصة باردة، كلشي هنا سخون. الصاد كاين، الصاد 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 بمعنى الكلمة. وانا ما عرفتش واش غيدخلني مازال GPS l'autoroute ولا لا. محال واش غيدخلنا GPS، محال. والله نشوف شي بلاصة تكون شوية خاوية نوقفوا فيها نشريو الماء ونرتاحوا شوية. هنايا لاحظت بانه كيربيو بزاف البقر والنعاج والمعاز حتى هما كيربيوهم بزاف، تيبانوا لي في جنب الطريق بزاف كاينين. ال gendarmes ديالهم كيديروا، ما كيديروش دوك البلايك ديال التشوير، كيديروا غير هاد les panneaux هادو بحال هاد الشكل، هاد les panneaux من هنا ومن هنا وصافي. هادوك راه gendarmes بحال هاد البلاكه هي راه كاينه وحدها، بعض المرات ما كتلقاهاش كاع. بالنسبة في السنغال عكس موريتانيا، موريتانيا ضروري يوقفوك في ال barrage، ضروري كيف ما بغى يكون هاد ال barrage خصك توقف فيه. عكس السنغال، السنغال ما داها فيها حد، كدوز من حدا البوليس ما مسوق عليكش بحال ما كاينش انت كاع. ايوا لا حيد من الطريق. شي دابا هادشي خطير هادشي، سيري من الطريق صافي بغات تحيد. هادشي خطير بالليل، ما دابا بالنهار راه باينين. بالليل اللي مشكلة ما كيبانوش، ومع الطريق هنايا مزيانه، الطريق زعما مسرحه ونقيه، تلقاهم كيطيروا هنا. نشوف هاد ال village الا لقيت فيه الماء. Petit village. وقفنا هنايا ناخذ واحد الاستراحة ونكملوا الطريق ان شاء الله. هاد الطريق كلها تقريبا كاينين، ما بقيتش عاقل على سميتهم، واحد الحشرات قداك كدايرين كبار تيبداو يقطعوا كيطيروا. وشحال من وحده دخلت فيا ولا انا اللي دخلت فيها، راه كتضرب في حوايجك وكتقصحك. كاينين بزاف. الزخو عريان. واو. داك المدينة اللي كنت داير بحسابي غنوصل ليها، ما غاديش نوصل ليها بالنهار، محال. دابا راه الشمس راه كتغرب والانترنت ما خداماش، باش تخدم ليا الانترنت مشات. ايوا ما عرفتش. واحد كاين شوية ديال الضوء نزيد. دابا هادي 6:30، واحد كاين شوية ديال الضوء نزيد نتحرك شوية. غير طيح الظلام نوقف في شي village نشوف فين غنبات. نشوف هنايا الا لقيت شي اوتيل ولا camping. محيحين، حيت ما غاديش نوصل ديك المدينة اللي كنت داير، ما عرفتش حتى شحال باقا بعيد. ما بغيتش ندوز من الطريق بالليل، عاد تيكونوا الحيوانات في الطريق. ما عرفتش بالضبط، غادي نشوف هنا وصافي. ما عرفتش واش كاين des campings. سول هذا ونشوف. Bonjour. الدري غادي يوصلني مسكين. ما بغيتش نخيم في اي بلاصة وكاين الصهد وما غنعس مزيان، كاين الحشرات. انا والله انا الناموس كي داير هنا عندهم، الناموس غيكون قتال. نشوفو هاد l'auberge اللي قال لينا نعسو فيه ان شاء الله، ونفيقو الصباح بكري نشدو الطريق. الا فقت كاع الصباح بكري كاع نشد الطريق حتى الحدود ان شاء الله، حدود ديال السنغال غينيا. حتى الماكلة ان شاء الله راه غنطيب، غير غندير ان شاء الله. عندي كاين الروز، كاين les pâtes، ندير غير الروز مع الطون وبرد اتاي وانا معشي ومغدي ان شاء الله. تبقى كاع ما تغديت. واحد l'auberge، oui c'est une auberge. Oui. Merci mon frère, merci beaucoup.